يطقها. روح روح. Let's go. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League، عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبه، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافيه، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع راح نلعب اليوم مع سوما تعريق comp. هلا والله شباب. هلا والله شباب. طبعا face cam حق سوما موجوده، فيعني ان شاء الله امور طيبه، بس ال gameplay ما راح يكون موجود لان ال game من جهتي. ف like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، قناة سوما بال description، كود VSL، موقع Rocket League Exchange، وفي ال item shop. موقع Rocket League Exchange اهم يا شباب، فاللي ما يحطه هنا يحطه هنا، كل اللي يحطه في مكانين كلهم والله شكرا لك. تابعنا انستغرام، سناب. بسم الله خلونا نبدا. روح جاك، nice. ايوه عاد ما في تناغم بيننا سوما من زمان. ليش ما في تناغم؟ متأكد؟ لا ما تخش بالعكس. تجيك pass ها؟ طبعا اذا ما صدها. الله. okay لك. I trust you. جوي واجواي. الجهة الثانية بس، فضلا لا امرا. ما عليه ما عليه. يا الرحمن الرحيم، يا الرحمن. يو سابي. انا ليش وقفت في مكاني؟ ليه؟ ها وش فيك؟ والله انك متاخر، والله كان متاخر. اقسم بالله اخر شيء قلته عندك lag، بعدين وانت رايح قلت fake. قلت fake معها. يلا الحين fake. يلا. لا ناغمين. يا ساتر. لا لا تحت فوق. لا لا وش الحركة يا انا؟ والله العظيم ما ادري وش هذا. يا اسطى what؟ هاي يا اسطى. افا ما عليك ما عليك، اجيب عليهم ادراج من ذاك الموقع، لا اقول لك ceiling. يا رجال ما تكملها. جوي جوي النشبه اديله. okay جيب boost جيب boost جيب boost كابتن. والله نشبه قوية والله، يا عيني يا عيني. رورا ابو جعد خذ علي. لو والله كانت close، لو اني شايت والله انه افضل. هذه العيون. جوي ال double جوي ال double. okay ال double على الجدار. شوف اهم شيء الفكرة يقول لك. انت قاعد تخش على كل شيء، سوم بقي لي شوي بس. والله معرق. ليش فايزين علينا؟ اوه هم فايزين. اي عشان كذا انا هذا. ابلع ابلع assist. انا اوريك. يلا shoot. Easy. Nice shot. بالهداوه. خلك في الجول، خلك في الجول. شوف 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 اللي ما ادري كيف بيجي. بسم الله. ووب لك. وبس assist ات الوضع هنا. I read it I read it. Nice shot nice shot. Great pass. يا حبيب حبيت والله nice shoot. شو والله شو ذي والله الخمتني هنا. انا شوف حبيت العارضة والله كانت الخطة يعني. شوف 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 الحين دور النشبه حقتي. انت خلصت نص الوقت، انا اخلص نص الوقت الثاني. زني. Okay nice shot. Fake fake. يلا يلا Fake. ها قلت fake. Fake don't take. سو لك مسكها. بس لازم تفيك زي كذا، شفت كيف؟ اوف مو بهدف. خذ ال boost. سو خلها. سو بسم الله عليك. لا ماني دخل انا، ماني دخل سوما. سو والله مكبتنا. والله يا بلك اليم انت. Okay انت ما اخذت boost هنا؟ لا لا سي سي. اوب والله شكلك بتجيب العيد. والله يا حببت على الجدار. روح. لا ما معي boost. ولا كملت. خله. يلا عندي. حلو حلو فجرني. ما لقى احد. لا مو بهدف يقطع ام الحالة. لو اني رايح double والله يمكن يمديني يمكن. ايوه ايوه. الله والله اني ما ادري ايش قاعد تسوي والله. الله يعينك سلو. ما عليك ما عليك. اوه والله ذا جاي يصدم. خلي كل شيء جاي يصدم. Yep. شوف طالع. كملها. Let's go يا ابوي. Damn يطلع. الله الله الله. شوف ال control يا شباب، شوف ال control. ال game اللي بعده ما يوقف، ما يوقف. ودينا على ال game اللي بعده، وديني. هذا اول game والله، ترى اول game بدون تحميل. اول game بدون تحميل يا شباب. مرة سي. ما ياخذ راسك مربع. جاك سي. بالها. انا والله ما ادري شلون شططته ترى، بس كنت بسوي حركة. انا كنت رايح فمن. الله العظيم نطيت نطه غبية. شوف هذا العيون ها. ايوه ايوه، اديله اديله. ابو سوما is here. بروح فيك ها. Okay بروح فيك. اقول بروح فيك. يرد بروح فيك. تعبت الوسامة، تعبت والله. Bro ماني عارف. انت سمعت شيء ثاني اتوقع. لا لا والله مخي ترى ما هو بمعي، والله اني ضايع ضاع. يو والله حرام، والله عليك. والله مشيته صح. نشبت في السقف. والله والله ما توقعت، والله نشبت في السقف. عيت تنزل السيارة بسرعة. شوف كيف شو بس شو هنا. ووب اللمس ايش تبي؟ والله nice. روح روح. اهم شيء هدف شباب، ايش فيكم؟ بدون fake. Shoot العيون محبين. والله لو ميت بس السيارة حبة بس والله يا بتصير جامدة. Fake. السلام عليك. Fake ثاني. اوه اوه لا يا رجال بيلقم بيلقم. انا ما القم، انا راح اصدمك. ثاني. ليش تروح الجنب؟ ليش تروح الجنب؟ والله قهر. Okay روح قال فاصل بس ونواصل. ترك الكورة يمديك تنهي الكورة. طيب لا تصدمه، ما له دخل. يا اخي جول ايش يبي؟ والله العظيم ما عشان سسك ما يروح، عشان سسك ما يروح شيء. حبيب حبيب والله طور لف عليه. لا يا assist اشوى. Okay what save، what save. وش ذا يا سوما؟ قبل ثالث، قبل ثالث، سريع سريع، ما في وقت ما في وقت. No time no time. مين خذاه وجولك يا سوما؟ Fake. Okay عندك Great pass. بس فيها شيء اسمها نسيت اسمه والله. يطقها. روح روح. Let's go يا Let's go. Nice shot يا ساتر. Let's go. اخيرا الواحد يفهم. يا ساتر قبل هذا العيون المحبين. شوف شوف هذا. يا الله يا الهدف. Nice والله nice. لا مستحيل. يا الله والله ضاعت. جاي جاي جاي. Okay هيك. لا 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 لا. اخذنا boost عنه. اوه ي save. Nice الله والله انا بعيد ترى، بعيد عنك، بعيد عنك. اذا غدا ما عليك ابو سوما، ما عليك. ما معي boost. حلوة حلوة، بس انكبتنا شوي الله يهديك. لا اشوى انه ما يطقها. لا اله الا الله. حلو ياسين. امشي. ايوه جيك. روح. لا لا. ابا. لا لا. اسيم. لا جول. زق لا. Okay. صديته. No problem no problem. الله حرام. والله حرام. عوضها fake fake. يلا يلا. العيون الجول اللي جاء هذاك. الله يرحمك. اوه لك. هو اتوقع اني بشوت بس لا ما يمشي. Nice. والله اني مت. جول. الله يرحمني. اوه نط الخايسة. ليه انط ليه؟ ما ادري والله، ما ادري. الله يرحمك. هلا قرب. جول. يا ساتر. اهدأ. وينك؟ ورا. okay. والله اني صدمت ودخلت في سيارته والله. Thanks والله، وصل لي مرمى. GG. Nice. قراني عندك بسرعة. Nice. اخي القهر، تكفى shoot. يا ساتر هذا جول. جول. تكفى لك يا الله. والله ال bench كان حلو. روق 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 روق. اهدى اهدى. لا تدرم على طول، لا تدرم على طول. خذ relax. Nice. جاك. اوه والله الخمتني. جولك. Nice. يا ال game. يا ساتر يا ساتر. شوف الانهاء، شوف كيف جت عارضه. يا ما تبي تخش والله ما تبي. GG well played. والله يلعبون. والله هذا شكله يلعب. جابها من بعيد. جولك. Nice shot يا عيني. والله ذا طيرانه ما توقعت انه يجيبه صراحة. شوف يا رجال، شوف ال read اللي ما ادري كيف جاب. Nice. والله توقعتك تضيعها يوم طرت مبكر انت. لك جبت عيد. الله يطيب. انا كنت يدي تبغى تشتم. ماسك نفسي ماسك. انا جبت عيد وركبت، كنت جبت عيد وركبتني، ما ادري ايش السالفة. عندي تبغى افجره بس عله فاهمها. تكفى جول. يا الله خلها. Nice حبيبي. عيني كويس انك كشفت هناك شوي على الاقل. اعطيته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياسين ما يدري وين يروح. Nice. طق الخايس. ها بالغلط ولا ايش؟ جاب العيد. بي shoot شاته اخويه. طاع يعني شوف. انا قاعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اي ايش دخلني؟ I got this. روح. هو يبغى يفجر، هو يبغى يفجر. انا ابغى افجر بعد، مو بس هو يبغى يفجر. Nice. Your goal. Your. Oh shit. يا نكبه bro، تلعب بالحالة صح؟ اعترف. فيك. والله اني اسف سوما بس. No problem. Your. سلام. والله العظيم كذب، والله كذب. يا عيني. تبغى استنى؟ دي. لا عليك خليها تكفى. انا نرفز تراك. خله. حلو لك. انا بحاول اخذ boostات اللي عندهم. Okay انا ما ادري بتضبط ولا لا، بس نحاول نضيع وقت شوي. يا عيني. الو الو ال lag الو الو. شالني وما شال كيف؟ اقسم بالله lag، والله lag. شوف هاي برايح. روح الحين. طعم القهر كانت النية يعني. يا دكتور يا دكتور. ما عليك ما عليك. بعيدة بعيدة. يا دكتور. ايوه. عندي boost. ما عليه ما عليه ما عليه، يمدي يمدي يمدي. الله غبنا قسم بالله، كنا المفروض فايزين الحين. انا الحين حلو. ايش قاعد اقول؟ تكفى. تكفى. حلوة. انا راجع اشوفك. اشوفك كل يوم ما اروح واقول نظراتك. ايوه لفني من ال lag بعد، ما شاء الله الكريم لك. ام الحالة ايش ال lag اللي قاعد يلفني كذا؟ هلني و lag ولا السيارة تنكست. GG well played. ثاني. Nice. هذه وش هي؟ والله هذه وش ما ادري. Okay يا ساتر سوما. اكثر من كذا. يلا روح. ابو عندي يا ابن. فصل كذا بالهداوه تجيب انت هدف وانا اقدر اطير وما ادري ايش اسوي وانت shoot بس. طعم القهر. هم اللي يدخلونه بعد. دعوه بالهداوه. اعطيني حبه دراعة PlayStation ولا تزعل. شوف نظرة الصقر اللي هناك قاعد عند الزاوية احتريهم بس يجون وهوب اعطيت الدراعات. شغال. Okay double؟ يا double. وش ذا سوما؟ هذا grand ما شاء الله. والله شكله شاري الحساب من موقع روقان. انا اسف روقان. اسف روقان والله انا ما دخل ترى. خلها. يلا. السلام عليكم. كاتب معك ياسين جاكم بو تا تا. يا ساتر والله سويت كل شيء حرام والله. يا تفيك الثاني fake ايس الاول. لا قال عليك يا رجال موجود انا. Okay. انا احس انه بيجي جول. والله احس دايم احساسي في محله ترى. يحس لحاله. يحس لحاله. اهنيك على تثبيتة الكرة على الارض. ضيع والله يديك حرام. صدقت. انا بضيع وقت. لا تضيع وقت بيفوز. هذا من طلع والله اللي ما شفت الا في النهاية يا اخي. كنت قاعد امشي سيده. سلم ما يتوتر. شوف ما بيفوز توني ماخذ ذا. السلام عليكم كاتمك ياسين. نفوز fake. يلا دقيقة 33 ثانية 4. والله لو نجيب تعادل يكون شيء اسطوري صراحة. طيب خلك ناشب الكورة مرة لان النشبة هي اللي تنفع معها. ما عليك I am here. طيب Okay ما يبوظ ما اقدر اطير. طيب Okay nice يمديك. Nice تقدر؟ قطع شكل ذا يبيض boost. على boost ه واسجل علينا هدفه. سلم قاعد طول الوقت. ايه احترم روحك ها. والله اني بغيت اصدمك. الشرف يا شباب والله العظيم بغيت اصدمك. احس بيجي جول ثاني. احس فراشات او شيء. يا ساتر والله احساسك في محله. دايم يعطيكم العافية على المشاهدة ان شاء الله استمتعتوا للامانة. والله العظيم اول game كانت حلوة، اخر game يعني اصلا كل game رهيبة. استهبل والله كل game رهيبة صراحة. اول مرة نصور زي كذا يعني في النهاية جبنا العيد شوي. يعطيكم العافية ان شاء الله استمتعتوا. قناة سوما في ال description، موقع Rocket League Exchange تحت في الوصف، كود VSL لا تنسونه، كل الاشياء اللي قلت لكم. وفي نمشي بعد نمشي اللي يبغى ملابس زي كذا لا تنسون كود VSL. والله استمتعت بهذا. يعطيك العافية سوما ونراكم على خير. حبيبي امان الله. سلام. سلام.